عليكم. عند الرغبة ديال العديد من المشاهدات الفيديو السابق ديال وجبات سريعة للأطفال، اليوم غادي نوجدوا مع بعضياتنا وجبة أخرى اللي هي عبارة عن base، نقدروا نضيفوا ليها اللحوم، نقدروا نضيفوا ليها الأسماك، نقدروا نضيفوا لها أي حاجة. فأنا اليوم غادي نضيف لها الجبن ديال البارميزون. الوصفة ديال اليوم هي عبارة عن خضر مشكلة، فهذه الاطفال اللي العمر ديالهم اكثر من سنه. انا بنتي عندها 13 شهر، فكتقدر تاكل الحاجات قطع وما بقاش كتبغي الحاجات اللي مطحونين. لهذا وليت كنقطع بحال هكا الخضر وكنطيبهم ليها على الشكل اللي غادي تشوفوا معايا. فكناخد معلقه ديال زيت الزيتون، معلقه بحال هكا ما عامراش، كنوضعها. والخضر اللي عندي هي طماطم، جزر، بطاطس، والقرعه الخضراء والقرعه الحمراء، هو جوج انواع ديال القرعه كنوضعهم. كاسرونه ديال l'inox، دائما نحاولوا نطيبوا لولادنا في l'inox حيت كيبقى هو اللي صحي، وعلى نار مهيله. انا درت غير معلقه ديال زيت الزيتون، ما درت حتى شي حاجة اخرى. والطماطم والخضر كاملة والقرعه وداكشي غادي يطلقوا الماء ديالهم. فالخضره غادي نخليها بحال غادي تحمر، كيفاش غادي نقولوا، بحال غادي تقلى شي شوية وغادي تهبط الماء ديالها. من بعد الا شفت خاصني شي شوية ديال الماء نقدر نزيد ديك 3 ديال المعالق ولا هذا، حيت قلت لكم انا بنتي ما بقاش كتبغي الحاجات مطحونين. الا كان عندكم الدري اصغر تقدروا تزيدوا نصف كاس ديال الماء وتزيدوه معاه وتخليو كلشي كيتسلق، ومن بعد كدوزوه في الطحانه. من بعد ما غيجهز هادشي كامل غادي نوريكم المرحلة الثانية. كما كتشوفوا معايا الوجبة ديالي ها هي دي وجدات. اللي بقى ليا درتو في قرعه بحال هكا وسديت عليه، نقدر نحتفظ به في الثلاجة ما كيطرى ليه حتى شي حاجة. من بعد كنضيف له عاوتاني الفرماج وكنعطيه للدراري الصغار. الوجبة ديال الدراري الصغار دائما نرافقوها بعصير ديال البرتقال باش كيساعدهم على امتصاص الحديد. وهذا ال dessert ديال التفاح اللي صوبت في الفيديو السابق، الا بغيتو تقدروا ترجعوا للقناة وتلقاو كيفاش صوبته. كنتمنى الوصفة ديال اليوم حتى هي تكون نالت اعجاب ديالكم وتشجيعاتكم دائما. الى اللقاء.